بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة شروحات بودكارت شات بوت سيستم. النهاردة هنشرح خاصية جديدة بنستخدمها على الشات بوت او على السيرفر الخاص بينا. هنراجع كده مع بعض لوحة الداشبورد دي لإحدى الشركات اللي دلوقتي في ده شرح لايف على سيستم لايف مربوط معانا على الجر في كل حاجة موجودة. لو قلنا مثلا عدد الأوردرات في الشهر، في 4 أوردرات مثلا تموا، في التعليقات الخاصة، كل ده اتكلمنا عنه قبل كده. ده مؤشر، دي الداتا اللي تم سحبها من العملاء، في تقريبا 330 نمبر و234 إيميل، والمشتركين على الصفحة دي حوالي 3000 أو 4000 مشترك. دي آخر إحصائيات للصفحة أو آخر الناس المعلقة على الصفحة. ده مصدر الترافيك بتاع التعليقات والناس اللي وصلت للصفحة من خلال أني سورس بالظبط. وده مؤشر للمتجر الإلكتروني وآخر أوردرات تم تسجيلها على المتجر، سواء بقى الداتا باللون الأخضر فده معناه إن ده أوردر بالفعل قائم، وإن أنت يجب عليك إن أنت تعالجه أو تتواصل مع العميل، لأن ده بالفعل عميل اشترى بالفعل. الأوردر اللي بيكون باللون الأحمر ده بيكون عميل ضاف للسلة أو حذف الأوردر من سلة المشتريات. لو ضغطت عليه كده هتلاقي الكارت از امبتي، معنى كده إن العميل ده حذف الأوردر ده من السلة، فده يعتبر عميل محتمل ممكن تتواصل معاه وتأكد معاه اوردرك. الاوردرات اللي باللون الازرق دي معناها انها يا اما incomplete او pending او غيره، وان العميل مثلا ما كملش الطلب بتاعه. تمام. دي الاحصائيات مثلا الاجهزه اللي محققه اكتر مبيعا. تمام. هنا حملات MS ماركتنج. تمام كده. خلونا النهارده، احنا كنا بنتكلم في الفيديو اللي فات عن الاي كوميرس ستور، وكنا هنتكلم عن البوت مانجر، فاحنا دلوقتي هنشرح لايف نعمله النهارده. هنضيف منتج على المتجر ونبدأ نستخدم السوشيال بوستنج، وان احنا بعد ما نضيف المنتج نعمل كونتنت او نعمل محتوى للبوست بتاعنا، ونرفع الصور ونكتب الداتا ونعمل رد تلقائي ونعمل رسالة. تمام كده. فخلونا نبدأ اي كوميرس ستور. هنرفع المنتج الاول اللي احنا هنشتغل عليه. تمام. هندخل على البرودكتس، طبعا كل ده شرحناه في الفيديوهات اللي فاتت. هندخل على البرودكتس، هنلاقي هنا المنتجات الموجودة بالمتجر ده كلها. حاجة من اتنين، يا اما تعمل اد برودكت وتضيف برودكت، يا اما طريقة اسهل انك تضغط على اي منتج وتعمل كلون او تعمل نسخ وتغير اسم المحتوى بتاع المنتج ده. انا دلوقتي هرفع جهاز اسمه HBMV 15. تمام. سعر الجهاز ده 9500 جنيه، معلهوش تخفيض ومفيش اتريبيوتس، مفيش اي حاجة. ده في كاتيجوري لابتوب ومفيش فيديو انا هحطه. دي معلومات الملاحظات على الشراء اللي بتوصل في خانة الملاحظات للعميل، ودي مواصفات الجهاز. فخلونا كده نكتب مواصفات بتاعة الجهاز دي. هنقول له انتل كور i7 7500 يو 2.9 جيجا هرتز، كاش 4 ميجا بايت. الرامات بتاعة الجهاز ده 16 8 جيجا DDR4. الهارد بتاع الجهاز ده 256، ومعاه هارد تاني 500 HDD. طبعا البيانات دي انا بكتبها بس هنا على الستور ده. تمام. انتل اتش دي جرافيك 620. البيانات دي انا مجهز لها رد تلقائي في تكست هنشوفه دلوقتي واحنا شغالين. الشاشه بتاعت الجهاز ده فول اتش دي 15:6 سكرين. ده شاشه الجهاز ده تاتش سكرين. طبعا انا جهزت الديزاين بتاع البوست والكونتنت وكل حاجه قبل كده. هنقول فول كيبورد HDMI وتايب سي واوريجينال تشارجر. الصورة بتاعت المنتج ده، المنتج ده موجود منه ستوك كمية واحدة، وهمنع الشراء لو المنتج ده اتطلب أو المنتج أو الكمية بقت صفر، فما فيش حد هيقدر يطلب تاني. والمنتج ده متاح دلوقتي اونلاين للطلب، والمنتج ده في المنتجات المميزة هيظهر في الأول. فخلونا كده نرفع الصور بتاعت المنتج. أنا خلصت الديزاين، ادي أول صورة. تمام. الصورة نراعي انها تكون اقل من 1 ميجا، وادي الفيتشرد، ادي الصورة التانية مثلا. تمام كده. كده انا ضفت كل محتويات المنتج ده. خلونا نعمل كلون او نسخ يعني بعد المحتوى ده ما اتحط كده،
وخلاص كده المنتج ظهر معانا على المتجر. خلونا نشوف المنتج كده على المتجر شكله عامل ازاي. دي تفاصيل المنتج. تمام، دي صورة المنتج اللي انا حطيتها بالتفاصيل اللي انا كتبتها بالمراجعات. ده طبعا العملاء لما بيعملوا مراجعات، الملاحظات اللي مكتوبة في خانة الملاحظات، والمخزون 1 والمبيعات لسه 0، وده في فئة اللابتوب. كده احنا ضفنا المنتج ده على المتجر، والمنتج ده بيبقى له لينك او اي دي معين على المتجر. تمام، خلونا بقى دلوقتي نرجع. احنا عايزين نعمل بوست دلوقتي على الصفحة اللي هي بنديرها من الحساب اللايف ده، وليكن الحساب ده خاص بشركة اي ستور لابتوب. تمام، فبنستخدم ازاي؟ بنستخدم ايه للنشر؟ بندخل على السوشيال بوستنج، وبنلاقي هنا في 4 اختيارات. انا لو انا عايز اعمل بوست عادي كتابي، تمام، لينك او فيديو او غيره. وهنا لو عايز اعمل كول تو اكشن بوست، اللي هو بوست ويكون عليه زرار ارسال رسالة، اتصل بنا، تواصل معنا واتساب او غيره. وهنا كاروزل او فيديو بوست، لو انت هتعمل بوست فيه اكتر من صورة او فيديو. وهنا لو هتعمل لايف ستريم. خدمة اللايف ستريم دي خدمة مميزة جدا، بتقدر ترفع فيديو، بتسجل فيديو معين وتمنتجه، وبعد كده بتقدر تطلع بيه لايف في الوقت اللي انت تختاره. تمام، ان شاء الله هنشرح الحاجات دي بعدين في سلسلة الشروحات. فخلونا النهاردة نستخدم السوشيال بوست ده. بعد ما رفعت المنتج هدخل على المالتي ميديا بوست. دي الكامبينز اللي انا عاملها قبل كده او الحملات اللي انا عاملها قبل كده، ودي الصفحات اللي احنا بنديرها من الحساب ده، اكونت الفيس واكونت الانستجرام. هقول له كريت نيو بوست. تمام، وطالما انا هنشر على الفيسبوك والانستجرام، هنشر على الاتنين نفس المحتوى. بضغط على انستجرام، بفعل انستجرام هنا الاول. تمام، و خلونا ندخل على الريبلاي تمبلت. طيب، في حاجة قبل ما تنشر البوست ده. اول حاجة معلش انا نسيت بس اتكلم عنها. قبل ما نستخدم، بعد ما رفعنا المنتج على الاي كوميرس ستور، بندخل الاول على البوت مانجر. بندخل على البوت مانجر. انا متاسف ان انا نسيت اتكلم عن النقطه دي الاول. النقطه دي الاول لازم تعملها الاول. بتدخل على البوت فلو. احنا هنجهز دلوقتي الرساله اللي هتروح للعميل، وبعد كده نربطها برد، وبعد كده ننشر البوست. تمام كده. يبقى اول حاجه ان انا بجهز الرساله بعد ما رفعت المنتج على المتجر بتاعي. بجهز الرساله، بدخل من البوت مانجر. هنا، وادخل الصفحه اللي انا شغال عليها. تمام، وبختار الفيسبوك، بعمل ارسال رسالة للفيسبوك، وبعمل كريت نيو فلو. تمام، بيظهر معايا البوت فلو بالشكل ده. ده عبارة عن دراج اند دروب. بيظهر لي البوت فلو هنا. البوت فلو ده انا هسميه اتش بي ام في 15. يفضل ان انت تبدأ اول حرف كابيتال. تمام، ام في 15 اف بي بي. تمام، ده بديله عنوان كده عشان هستخدمه بعد كده. وبعد كده بجيب مثلا التكست دي، وبقول له الريبلاي في اول البوت ده يظهر بالشكل ده. طبعا انت لازم تعمل تاج او لازم تمنشن الفيرست نيم والعميل، وتكتب الرد بتاعك هنا. فخلونا نجيب الرد. ده انا مجهز رد للفيسبوك اهوت. خلونا هنختار الرد ده كله كده. تمام، وهنحط الرد ده هنا. انا في الرد ده منشلت العميل، حطيت الفيرست نيم للعميل واللاست نيم للعميل، وقلت له اهلا بحضرتك بخصوص استفسارك، وكتبت كل المحتوى اللي انا عايزه يظهر للعميل في الرساله. ده نص الرساله. اوكي، ممكن اختار تايب اون ديسبلاي، يعني يظهر للعميل ان في حد بيرد عليه في خلال ثانيتين، وده افضل اختيار. فانا كده حطيت الرد ده نص الرسالة. وبعد كده ممكن هختار حاجة من اتنين. يا اما هوجه العميل من خلال بوتون، بضغط بس عليها واضغط على من خلال بوتون، واختار اليو ار ال بتاع المنتج، واحط اليو ار ال بتاعي، واكتب مثلا الطلب الان، بحيث ان العميل يوصل له الرسالة ويوصل له بوتون. او ان انا اعمل حاجة بسيطة وسهلة جدا وشيك. بختار الاي كوميرس هنا، وبعد كده بقول له بعد ما تبعت الرسالة دي رد عليه ووجهه للمتجر الإلكتروني، واختار المتجر، وهختار المنتج اللي أنا MV 15 HBMV 15، وهكتب هنا الطلب أونلاين،
وهقول له اظهر للعميل ان في حد بيكتب او في حد بيرد عليه وفي خلال ثانيتين. ده دلوقتي المنتج اللي احنا رفعناه من شويه، فبالتالي الرساله اللي هتوصل للعميل بعد ما يعمل كومنت هيترد عليه يقول له اهلا وسهلا بحضرتك، هيترد عليه ويقول له اهلا وسهلا بحضرتك بخصوص استفسارك، وهيبعت له كل الداتا اللي انا كتبتها دي، وبعد كده هيبعت له لينك البرودكت ده على المتجر، بحيث ان لو العميل عنده نية الشراء يطلب اونلاين ويكتب تفاصيله وعنوانه. تمام كده. كده احنا خلصنا الرد ده. ممكن بتنسق الردود من هنا. تمام. وبعد كده بتعمل سيف. هناك خطأ ما. ننسق ونعمل سيف. كده عملنا سيف. اوكي، خلونا نجرب تاني. هو انا تقريبا عندي مشكلة في HB 15 MV HB MV. في موديلات كتيرة موجودة MV 15. الطلب اونلاين وثانيتين واوكي. تمام. وبعد كده هضغط على الريبلاي ده وهظبط الرسالة بتاعتي. كده بالفعل انا حفظت كل حاجة. تمام. هترجع تاني باك من هنا. كده احنا كريتنا الرسالة الاولى للفيسبوك. احنا هنا على الفيسبوك وهنا على البوت فلو، وكريتنا البوت فلو الخاص بالجهاز هو اسمه HB 15 FBB. هاخد نفس الاسم ده بس هغير فيه حاجة واحول هنا على الانستجرام. تمام. هدخل على البوت فلو بتاع الانستجرام برضو وهكريت نيو فلو تاني خاص بالانستجرام او رسالة الانستجرام. تمام. وفي البوت فلو ده هسميه نفس الاسم عشان انا هختاره في الرد، بس بدل الاف بي بي عشان ابقى عارف انا بختار ايه هكتبه انستا بي. انستا بي ده اختيار انستا بوست يعني. دي حاجات كلها انت بتعمل حسابك عليها بحيث انك في الردود، عشان انت بتكريت ردود كتير على الصفحة تبقى انت عارف انت بتكريت رد لايه. وبعد كده بتختار التكست او بتختار كاروزل او بتختار كل ده هنستخدمه ان شاء الله في الفيديوهات الجاية. هنا المفروض النص اللي هيوصل في الرسالة للعميل انا مجهز الرد ده قبل كده. يراعى برضو ان الرد بتاع الانستجرام ما يكونش كبير جدا، لان في حالة تعدي الرسالة ليميت معين الانستجرام ما بيقدرش يبعت رسائل. وطبعا لازم بتمنشن العميل بالفول نيم بتاعه، فانا عملت ده كله قبل كده. فول نيم اهلا بحضرتك بخصوص كذا، وكتبت كل حاجه وكتبت التفاصيل ورقم التليفون وحطيت له لينك الطلب اونلاين. لو احنا عايزين برضو نوجه العميل بعد كده ليه ان هو يطلب من المتجر، ممكن اقول له استخدم الكويك ريبلاي هنا وهختار بوست باك مثلا. البوست باك ده هنستخدمه بعد كده، او هختار نيو بوست باك وهقول له الطلب اونلاين، وبعد كده اقدر اوجهه للمتجر، او ان انا هكنسل ده وهكنسل ده وهحط المتجر الالكتروني واعمل نيكست. وبعد كده هضغط على المتجر واقول له اختار المتجر ده، وبعد كده هختار المنتج نفس اللي انا عملته في الفيس هعمله هنا بالظبط. بس يفضل ان يكون الانستجرام. انا ليه ما عملتش؟ لان الانستجرام ما بيبعتش غير رساله واحده فقط لا غير كرد آلي، فيفضل انك تكتب ده وتكتب اللينك بتاع الجهاز بتاعك. لو انت بتستخدم روابط مختصره ممكن تحطها جوه التكست جوه نص الرساله فقط لا غير. الانستجرام ما بيبعتش كرد تلقائي، ما بيبعتش غير رساله واحده فقط لا غير، بعكس الفيسبوك. الفيسبوك انت ممكن تحط بعد نص الرساله دي تحط كونتنت تاني كتير توجه العميل له، لكن الانستجرام لا. كده انا خلاص خلصت هنا البوت فلو. بعمل سيف كده زي ما احنا شايفين نيو تمبلت هاز بين ستورد. فانا كده جهزت الرد اللي هيترد على العميل على الفيس وعلى الانستجرام. تمام كده. هاخد اسم الرد ده. تمام. وهنا برضو هو نفس الاسم نفس الرد اهوت، بس مع اختلاف ان ده الفيسبوك. كده انا جهزت الرسالة. بعد كده بروح على الكومنت جروس تولز وبروح على الريبلاي تمبلت وبكريت تمبلت للرد. بختار الصفحة بتاعتي استور مثلا اللي انا شغال عليها دلوقتي، وبقول له في حالة كومنتات مسيئة اعمل لها حذف ورد على العميل بالرسالة دي. طبعا الرسالة دي احنا كريتناها كتمبلت جديد للرد على العميل. هنا بقول له وليكن انا محتاج مثلا حد يقول لي لو حد قال كلمة كذاب
ولو حد قال كلمة نصاب، ولو حد قال كلمة غالي، ولو حد قال كلمة حرامي، ولو حد قال كلمة نصابين، ولو حد قال كلمة أي كلمة. أنت بتكتب هنا الكلمات اللي أنت محتاج إن البوت يحذفها أوتوماتيك ويرد على العميل، وبتفعل الأربع اختيارات دول. تمام. وهنا بقول له هحدد الرد ده لكل العملاء، أي حد يكتب أي حاجة هترد عليه الرد ده بس. لو انت حابب تعمل اكتر من رد فانت هتعمل فلتر كيورد وتعمل رد اولاني، حد مثلا بيقول لك العنوان فيترد عليه العنوان، هتعمل رد تاني وتقول له والله لو في حد كتب كلمة كذا بتحدد. انا بشتغل بالطريقة اللي هي جينيريك مسج فور اول، وبعد كده انا عامل قوائم تانية على الماسنجر بحيث ان العميل يقدر لو بيطلب عنوان او حاجة يقدر يضغط على العنوان فهيترد عليه تلقائي. فخلونا نسمي الحملة دي 15 HBMV 15 ريبلاي FBB وليكن. تمام. ده اللي انا هبحث عنه دلوقتي وانا بنشر البوست. همنشن هنا العميل بالفيرست نيم واللاست نيم وهعمل دوت وهكتب هنا المحتوى اللي هيترد عليه في الكومنت. اهلا بحضرتك، تم ارسال السعر والتفاصيل على الخاص. تمام. ده الرد اللي هيترد على العميل اوتوماتيك. تمام. لو حابب تبعت صورة مع الرد ماشي، حابب تبعت فيديو بس يفضل ان انت لا تبعت صورة ولا فيديو. تمام. انت ممكن تستخدم ده. بالنسبة للمسج تمبلت فاحنا عايزين نبحث على HBMV 15. الرد ده اللي هنربطه بالرسالة، ده اللي احنا عملناه للفيس واحنا حاليا في الفيس، فبنضغط على ده وبعد كده بنعمل سيف. فانا كده جهزت الرد، او لما حد يعمل كومنت على الصفحة هيبدأ البوت يتعرف على التمبلت ده ويربطه بالرسالة اللي احنا عملناها قبل كده. نفس اللي انا عملته هنا هعمله على الانستجرام. هدخل تاني على الانستجرام وكاري التمبلت تاني واقول له اختار اكونت الانستجرام ده واحذف الكلمات المسيئة واستخدم التمبلت بتاع باد يوزر اللي انا عامله قبل كده كاتب فيه. لو حضرتك عندك مشكلة انت ليه كاتب الكلام ده فممكن حضرتك تتواصل معانا او غيره. تمام. وهكتب هنا الكلمات المسيئة اللي انا عايز احذفها. تمام. وهفعل الاختيارات دي خاصة بان هو البوت يرد على العميل في كل مرة، ولو كتب كلمة مسيئة من دول البوت يحذفها ويبعت له الرسالة دي اللي هي فيها نصها. لو انت عايز تكريت رسالة بتختار اد مسج تمبلت وبتديها مثلا باد يوزر عشان تبقى متعرفة عندك على السيستم، وبتكتب فيها المحتوى اللي انت عايز ترد عليه على العميل اللي هو كتب كلمات انت مش محتاجها. بعد كده بتفعل جينيريك ريبلاي وبتكتب HBMV مثلا 15 RB ريبلاي وليكن RB انستا. تمام. هناخد برضو نفس الاسم ده عشان هو ده اللي هنبحث عنه، وبعد كده بمنشن العميل باليوزر نيم بتاعه وبقول له اهلا بحضرتك يا فندم، تم ارسال السعر والتفاصيل على الخاص. تمام. والمسج تمبلت اللي انا كريته قبل كده للانستجرام هو ده اللي كنا عاملينه من شوية. تمام. بختار ده وبعمل سبميت. كده انا جهزت التعليق على العميل لما يعلق وجهزت الرسالة. كده فاضل ايه؟ فاضل حاجة واحدة، ان انا اروح اعمل البوست بتاعي. هدخل على السوشيال بوستنج وهدخل على المالتي ميديا بوست. تمام. وهكريت نيو بوست. تمام. هنا المحتوى اللي انا هكتبه دلوقتي وهيتنشر على صفحة الفيس. هنفعل الاول خيار الانستجرام بما ان انا بنشر على الفيسبوك والانستجرام، وهنا هبحث عن التمبلت اللي هو اسمه HBMV 15 اللي انا كتبته. فده ظهر لي الريبلاي بتاع الفيس اهوت، ده الكومنت اللي انا عملته في الريبلاي تمبلت. وهنا برضو HBMV هبحث عنه كده HBMV 15 ريبلاي انستا. يبقى ده رد الفيس بالرسالة وده رد الانستجرام بالرسالة، وهفعل النشر على الصفحة وعلى اكونت الانستجرام. وبعد كده هروح على البوست. لو انا هرفع اكتر من صورة هختار ايمج كاروزل. تمام. هعمل ابلود للكونتنت بتاعي وليكن انا عندي صورتين للبوست دلوقتي. تمام. هقول ان انا عايز ارفع الصورتين مع بعض مثلا. هقول له اوكي.
البوست ده هيبقى عبارة عن صورتين، نفس المحتوى مكتوب على الصورتين، ولو العميل علق على اي صورة هيترد عليه نفس الرد على حسب ما انا مبرمجه مسبقا قبل كده. تمام. فده كده البوست اهوت، دي الصورة الأولى ودي الصورة التانية. هسمي بقى هنا بيقولك لو انت هترفع أكتر من 10 صور الفيسبوك ماكسيمم أو البوت أو السيستم هيدعم معاك لحد 10 صور. لو انت عايز ترفع فيديو بليز جو هير، فهيحولك اللي هو لواجهة تانية يعني تقدر ترفع منها فيديو. عموما احنا كده بنشرح على الكاروزل. هنا هسمي الكامبين نيم دي أو البوست نيم ده HBMV 15M. ده حاجة ليك بس انت كمرجع يعني عشان تبقى انت عارف البوست ده بتاع ايه. تمام. وخلونا نجيب الرد اللي انا مجهزه قبل كده او البوست اللي انا مجهزه. ده البوست اللي انا مجهزه اهوت. تمام. وهكتب المحتوى ده هنا. ده المحتوى اللي هيظهر على الفيسبوك وعلى الانستجرام كبوست وحاطط فيه كل حاجة. تمام. وجهزت الردود وجهزت كل حاجة. خلونا نبدأ دلوقتي نعمل سبميت. لو انت عايز تحدد النشر بتاريخ معين ممكن تحدد تقول له والله انشر لي البوست ده في الوقت الفلاني الساعة كذا. تمام. ولو عايز تعمل ريبيت للبوست ممكن تكرر ريبيت للبوست او عدد مرات انت بتحددها. فخلونا ننشر مباشرة. وخلاص كده المحتوى تمام. هنعمل سبميت. سبميت ده معناه ان هو بينشر البوست دلوقتي، وهنشوف البوست دلوقتي حالا. البوست دلوقتي بيتنشر على الفيسبوك وعلى الانستجرام بالصور بالكونتنت اللي احنا جهزناه بكل حاجة، بيتربط معاه الرد التلقائي اللي احنا عملناه بنص الرسالة بكل حاجة. وخلونا نجرب دلوقتي نعمل كومنت ونعمل كومنت على البوست ونشوف ايه اللي هيوصل لنا بالظبط. تمام. كده البوست بالفعل مالتي ميديا بوست has been published successfully. بيقول لك click here to see report. فخلونا كده نشوف هل البوستات دي اتنشرت ولا لا. بيقول لي نوع البوست ده اهو HBMV 15M، ودي سنجل كامبين حملة اتنشرت على استور من نوع كاروزيل. تمام. وكومبليتد ومش مجدولة بوقت معين ومفيش اي ايرور مسج معاك. فخلونا نضغط على زرار الاكشن ده وبيقول لي فيزيت بوست. فانا دلوقتي هروح اشوف البوست اهوت. تمام. ده البوست اللي اتنشر على الصفحة، وده الكونتنت اللي انا عملت له ديزاين على البوست نفسه. تمام. كده البوست اتنشر حالا. خلونا كده ندخل على الصفحة الرئيسية بتاعت استور. كده البوست اتنشر اهوت بكل التفاصيل. خلوني بس هغير الاكونت بتاعي عشان ده اكونت تاني، وهعمل كومنت دلوقتي على البوست ده. نرجع تاني كده عشان بس انا بدلت الاكونت بتاعي. خلونا هنروح على البوست. انا دلوقتي باكونت شخصي ودخلت على الصفحة وهعمل هنا كومنت باسم عبد القادر او بالاكونت الشخصي. هعمل مثلا اي كومنت. تمام. هنشوف هيترد علينا بايه دلوقتي وايه اللي هيحصل. المفروض دلوقتي ان انا هتمنشن في البوست ده وهيقول لي اهلا بحضرتك، تم ارسال السعر والتفاصيل على الخاص، وهيبعت لي رسالة. وده اللي حصل بالفعل اهوت يا جماعة زي ما احنا شايفين ان انا اترد عليا بالفعل. ولو شفنا في الاشعارات زي ما احنا شايفين كده استور عملت لايك للكومنت بتاعك ومنشنوك. لو شفنا كده اهوت a few seconds لو عملناها في نيو تاب. والرسالة دي الرسالة اللي جات لي دلوقتي من المحتوى ده. اهلا بحضرتك، بخصوص الاستفسار عن جهاز كذا بعت لي الرسالة كاملة بكل التفاصيل وبعت لي سعر الجهاز وبعت لي كمان اللينك من المتجر، بحيث ان انا لو عميل بضغط على الطلب اونلاين بقدر اشوف المنتج دلوقتي زي ما انا شايف كده. ده المنتج اللي احنا رفعناه من شوية. تمام. ولو انا عميل مثلا هشتري ولا حاجة عايز يعني اشوف المراجعات بتاعت الجهاز ده، عايز اكتب تعليق، عايز اعمل اي حاجة، فبالتالي هشوف برضو ملاحظات البوست. ده سعر المنتج، ده اسم المنتج، ده تفاصيل المنتج او الصورة، ده كل حاجة احنا كتبناها من شوية. لو انا هقدر اشتري المنتج ده او عايز اشتري بضغط على شراء فبتضاف للسلة معايا هنا، وبعد كده بكمل الدفع لحد الاستلام وهكذا. فالاوردر ده بيسمع عندك على الداشبورد. تمام.
ده كده بالنسبة للرد التلقائي، نفس اللي حصل هنا. خلونا كده نشوف انا اتمنشنت ولا لأ. اهو بالفعل ايستور عملت لي لايك للبوست بتاعي ومنشنتني وقالوا لي اهلا بحضرتك، تم ارسال السعر والتفاصيل على الخاص، ودي الرسالة اللي وصلتني من ايستور. تمام كده. نفس القصة دي هتلاقيها برضو معاك على الانستجرام. خلونا كده نختار اكونت الانستجرام ونشوفه هل هو نشر البوست ولا لا على الانستجرام. بالفعل البوست ده تم نشره على الانستجرام. خلونا كده ندخل على الصفحة. تمام. ده البوست، ولو عملت كومنت برضو هيترد عليا بنفس التفاصيل اللي انا برمجتها قبل كده. تمام. بس ده كان ازاي تستخدم السوشيال بوستنج على الشات بوت او على السيستم، وازاي تكريت رسالة، وازاي تكريت رد، وازاي تعمل كل حاجة. ان شاء الله هنكمل بقى سلسلة الشروحات في الفيديوهات الجاية. انا حبيت اشرح لكم على اكونت لايف بس عشان تقدر تبقى فاهم كل حاجة بتتعمل قدام عينيك حرفيا يعني. تمام. ان شاء الله هنبدأ نكمل بقى سلسلة الشروحات على البوت مانجر في الفيديوهات الجاية. اتمنى دعمكم والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. لو انت فريلانسر او محتاج ان انت بتشتغل سوشيال ميديا ماركتينج او بتشتغل ميديا باير او غيره، ومحتاج تشتغل على البوت، محتاج تفتح اكونت شركة، تواصل معايا وانا افتح لك اكونت بعدد لا محدود من الصفحات. هتقدر تدير بيه شغلك وهيفيدك جدا وهيساعدك جدا في انك تعمل ماركتينج. وفي نفس الوقت في مميزات تانية كتيرة للشات بوت ده، منها انه بيخفي التعليقات بتاعت العملاء عشان الناس اللي بتسرق عملاء. بيبعت رسائل، بتقدر تمنشن عملاء، بتعمل متجر الكتروني، بتقدر تبعت رسائل للعملاء في اي وقت. ان شاء الله ده كل ده هنعرفه بعدين. كمان في حاجة بتنشئ قوائم للماسنجر بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. لو انا كعميل طلبت ارقام الشركة فبيترد عليا تلقائيا وبيقول لي اهلا بيك، تم الرد على حضرتك بالتفاصيل دي. لو انا ضغطت مثلا على عنوان الشركة، هنعرف كل ده ان شاء الله في الفيديوهات الجاية. زي ما احنا شايفين كده البوت بيرد اوتوماتيك، بيقول لي اهلا بيك اهوت، وبعت لي كل التفاصيل. ولو انت عايز تشترك او تعمل او تتواصل ايا كان، ازاي تعمل طلب شراء او استفسار، وازاي تستخدم كل ده، وازاي تبني السيستم ده على صفحتك، ان شاء الله هنشرحه في الفيديوهات الجاية. اتمنى يكون الفيديو لطيف وخفيف، ومعلش لو انا بطول في الشرح او انا بتكلم في حاجات كتيرة اوي. انا بغطي كل حاجة خاصة بالبوت عشان تبقى فاهم انك تشتغل عليه ازاي. اشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. بالتوفيق للجميع.